السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مشاكل أحيانا تجي في التاب A2 أتوقع هذا التاب ذا اللي هو مشكلة في الصوت. أحيانا على المنصة هم جالسين على الجوال المتلقي ما يسمعهم زين، يعني يكون حتى يوم بتسجل فيديو مقطع فيديو أو شيء الصوت يكون مرة ضعيف ضعيف ضعيف. فكانت من ضمن المشاكل في الصوت هذه القطعة اللي تجي هنا الشاحن، هذه يجي معاها اللي هو المايك الصوت. فإذا غيرتها وما زبطت، بس قبل لا تغيرها أول شيء غير الغطاء الخلفي، الغطاء الخلفي اللي هو هذا الغطاء هذا. شوف هذا غطاها سن أسود، وكانت المشكلة كلها من الغطاء هذا. غيرت الغطاء الأصلي اللي عليها بغطاء ثاني وسلك الصوت وصار زي الحلاوة. فانتبهوا أول شيء، أول ما تبدون تفتحون تصلحونه، أول ما تسوي غير الغطاء الخلفي. إذا زبط معاك الصوت وصار تسجيل الفيديو مسجل الفيديو واضح الصوت وكل شيء، فمعناته المشكلة كانت من الغطاء. أول شيء ابدأ في الغطاء من الخلف، وبعدين عاد ابدأ في مدخل الشاحن. وشكرا.